Salam alaikum. اليوم غادي نشوفو le sujet de la mondialisation. غنهضرو على la mondialisation, la définition ديالها, les facteurs ديالها, les acteurs de la mondialisation, اللي مساهمين في la mondialisation. aussi غنهضرو على les effets contestés de la mondialisation, يعني الآثار ديال la mondialisation, les conséquences, النتائج ديالها. Et enfin, on va voir les avantages et les inconvénients de la mondialisation. Les points faibles ou les points forts de la mondialisation. La première des choses, il y a la question fondamentale qu'on a ici. Qu'est-ce que la mondialisation? شنو هي la mondialisation? شنو هي العولمة? La mondialisation est un système dans lequel les échanges de personnes et de marchandises, flux matériels et capitaux, les informations, flux immatériels sont étendus à l'ensemble de la planète en raison des progrès technologiques, politiques, économiques, du capitalisme. La mondialisation هي الاتساع ديال كما كنقولوا اتساع رقعة تبادلات. يعني التبادلات في الأول مثلا كتكون التبادلات قبل كتحنا مثلا التبادلات غير داخل البلد نيت كتكون صعيبة التبادلات حيتاش يعني ديك حيتاش لي مويان دو ترونسبور وهاديك الوسائل اللي غتساعد ان لي زيشونج ديال لا مارشانديز ديال لي كابيتو ديال لانفورماسيون انهم يتسركيلاو بواحد الطريقه اللي فلويد اللي يعني اللي بسلاسه ما كاينينش يعني ما كاينش واحد الديفلوبمون هادشي قبل كنهضروا على قبل لا ريفولوسيون اندستريال يعني كانوا لي مويان دو ترونسبور ما كانوش اصلا ديك الساعه ديفلوبي ما كانش اصلا شي مويان دو ترونسبور اللي غيمكنوا انهم يسهلوا لا سيركيلاسيون دو لا مارشانديز دو كابيتو دو لانفورماسيون اكسيتيرا. من بعد من جات من مورا لا ريفولوسيون اندستريال من بعد بقى هاد لا فينومين ديال لا موندياليزاسيون كديفلوبا شويه بشويه مع ديك لو ديفلوبمون دو ترونسبور ولا السيركيلاسيون ديال لا مارشانديز اترافير لو موند مبقاش غير محصوره غير على بلد واحد داخل ديال البلد نيت ولات لا سيركيلاسيون ديال لا مارشانديز ولات ليبر يعني ولات اترافير لو موند انتي يعني ولا les échanges ديال les importations les exportations ولا اي بلد يمكن له importer exporter en toute liberté وعاد des moyens de transport très développés يعني à cause du développement du progrès technique في le domaine de transport. en plus ديال la marchandise كاين la circulation ديال les capitaux يعني رؤوس الاموال ولا الدول كيسلفوا بعضياتهم من بعضياتهم الاشخاص كيتنقلوا بواحد الطريقه اللي سهله لانفورماسيون كتسيركيلا في العالم كامل بسرعه يعني كتلقى واحد لانفورماسيون يلاه بانت كتلقاها حتى كتلقاها انتشرت في العالم كامل في لمحة بصر بسبب لي ريزو سوسيو اكسيتيرا. les moyens de transport les plus performants قلنا هادي من الاسباب ديال هاد اللي ساهمت في هاد لا موندياليزاسيون les moyens de communication moderne la communication تطورات بالنسبه للانترنت les réseaux sociaux etc. les nouveaux scénarios internationaux comme la fin de la guerre froide et le communisme الشيوعية qui ont engendré l'ouverture des frontières يعني من بعد ما تالت la guerre froide الحرب الباردة يعني من بعد ما انهزم التيار الشيوعي أولا اللي كانت كيقودو الاتحاد السوفيتي يعني ولا غير واحد التيار واحد هو اللي غالب على لو موند انتي اللي هي الرأسمالية والكابيتاليزم اللي كانت شاداهم الولايات المتحدة الأمريكية هي اللي كانت متحكمة في هذا التيار الرأسمالي ديك الفترة ديال لا غير فرويد يعني في الحرب الباردة كانوا كما كنعرفوا كانوا جوج ديال التيارات كان التيار الشيوعي اللي كتقودو الاتحاد السوفيتي والرأسمالية اللي كيقودها يعني اللي كتقودها الولايات المتحدة الأمريكية في الآخر الكومونيزم سالا يعني الأغيبة صفا وقطع الليبراليزم يعني نظام عالمي موحد هادشي هذا سهل لوفيرتور دي فرونتيير يعني الدول حلوا لي فرونتيير ديالهم ولا واحد النظام واحد اللي كيتسركيلا لا ليبرتي ديال السيركيلاسيون ديال المارشانديز لي كابيتو و لانفورماسيون
اكسيتيرا. هادشي هذا سهل أكثر من بعد لا غير فخواد. ثاني حاجة عندنا لي فاكتور دو لا موندياليزاسيون، عندنا 3 فاكتور هنايا اللي هما إسونسيال. عندنا لو بروغري تكنيك كيما قلنا قبل qui a rendu le monde plus petit et plus connecté grâce au transport, développement des transports qui a entraîné la croissance et la circulation des marchandises. Et la circulation des marchandises, c'est là ce qui a engendré la croissance de la circulation des marchandises, la chute des coûts de transport. يعني الأثمنة ديال الترونسبور نقصت بزاف بارابور يعني قبل. ليفاسمون دي ديستانس، يعني مبقاش عندنا المسافة شي مسافة طويلة اللي غنخممو مثلا أننا غنسيفطو مثلا واحد لي برودوي من مثلا لي زيتازوني حتى لاشين. ما غنخمموش في ديك لي ديستانس حيت ولاو لي موان دو ترونسبور كيسهلو كلشي، مي لا سيركيلاسيون تسهلت كتر. عندنا لي ريزو دو كومونيكاسيون qui ont aménagé l'espace، يعني لي ريزو دو كومونيكاسيون عاوتاني سهلوا لا كومونيكاسيون ما بين الدول كاملين، ما بين الأفراد، ما بين لي يعني الشركات إكسيتيرا. شي حتى هو ساهم في لا ريدكسيون دي ديستانس، يعني المسافات كتقصر بسبب هادشي هذا، بسبب لا كومونيكاسيون، بسبب الترونسبور. هادو جوج ديال العوامل. لي ريزو دو كومونيكاسيون hiérarchisés en évolution. هنا بالنسبة لي بيي ديفلوبي لي ريزو دو كومونيكاسيون سون فورت. يعني كتلقى في دول الشمال الانترنت عند كلشي، ما كتلقاش شي واحد ما عندوش الانترنت ولا شي حاجة. مثلا في أمريكا ما تلقاش شي واحد ما عندوش الويفي ولا الانترنت، يعني في الدار، في الخدمة، في الطوموبيل، في أي بلاصة. بالنسبة لي بيي اون فوا دو ديفلوبمون، هاد لي بيي باقيين يعني مال اورغانيزي بالنسبة هادشي ديال لا كومونيكاسيون، هادشي ديال يعني لو ترونسبور مازال شوية موان ديفلوبي. يعني باين الفرق في المستوى ما بين دول الشمال ودول الجنوب. داكشي علاش هادشي هذا هو اللي كيكري ديك الفرق في القوة ما بين الدول. كل ما كانت الدولة ديفلوبي كتر كل ما كانت قوية كتر. الوغ من بعد عندنا لي زاكتور دو لا موندياليزاسيون، يعني شنو هما الأطراف المتحكمة في لا موندياليزاسيون واللي كتساهم كتر في لا موندياليزاسيون. عندنا لي زيتا، لو رول داتيري لي انفستيسمون اي جيري لي نيغوسياسيون. لي زيتا هي اللي ليطا هي بحال كدير لا بروموسيون ديال لي زانفستيسمون، يعني كتحفز الدول الأخرى والشركات اللي كاينة في الدول الأخرى، لي زانفستيسيور اللي كاينين في الدول الأخرى أنهم يجيو انفيستيو عندها. مثلا كتنقص في ديك لا فيسكاليتي، يعني مثلا كتنقص لو طو دو تي في ا لياس يعني ديك لي شارج اللي غتخلص الشركة مثلا مثلا في المغرب ماشي هما اللي غتخلصهم في فرنسا ولا فشي دولة أخرى. هادشي هذا كيأتيري لي زانفستيسمون، كيجيري لي نيغوسياسيون، يعني كتفاوض مع دول يعني في ديك الملتقيات الكبيرة بحال وديك القمم الكبيرة بحال مثلا G20. كتفاوض، كتجيب مثلا صفقات تجارية، كتجيب بزاف د الحاجات بحال هكايا. راه هادشي كامل هذا راه كيساهم في لا موندياليزاسيون. من بعد عندنا لي زورغانيزاسيون ايكونوميك اي مونديال، يعني أي أورغانيزاسيون ايكونوميك مونديال راها كتساهم، عندها دور في لا موندياليزاسيون، عندها دور في لا ليبراليزاسيون دي زيشانج. بحال مثلا عندنا l'OMC l'Organisation mondiale du commerce، هادي تعنى بين كل ما هو تجاري في العالم. la libéralisation du commerce à travers le monde. البنك مونديال هادي راه باينة، يعني الدور ديالها كتسلف الدول وكتحكم لهم يعني في السياسة المالية الداخلية ديالهم، ولا نقدر نقول كاع السياسة كاملة ديال الدولة كتحكم فيها منين كتسلف. الفو مونيتير انترناسيونال تقريبا بحال لا بنك مونديال، ولكن هو كيسلف ديك الدول اللي كتكون في سيتياسيون دو كريز، يعني كيكون عندها مشاكل كيكون الدول الأخرى مكيبغيوش يسلفوها يحتاج عندها ديك كريز، يعني وكاين الإمكانية بأنه مترجعش ديك السلف. qui joue plusieurs rôles de la libéralisation des échanges et l'ouverture des frontières. هادشي اللي قلنا، يعني كيعززو لا موندياليزاسيون كتر، كيساهمو فيها كتر وكتر travers la libéralisation des échanges. من بعد عندنا ثالث حاجة les organisations économiques régionales، بحال مثلا l'Union européenne. هدايا لداخل l'Union européenne كتبقى لداخل فيه كاينة la libre échange
la libre circulation ديال لي مارشانديز لي كابيتال لونيون اوروبيان الدول اللي داخلين فيه كاملين تقريبا شي تقريبا ولكن هما دولة وحدة حيتاش ما كاينينش لي فرونتيير بيناتهم ما كاينينش الحدود كاينة الدولة هادي إلا بغات تإكسبورتي لهادي يمكنها تإكسبورتي بلا ما تخلصي ضوء دو دوان بلا ما تخلصي حتى حاجة يعني كاين بزاف د التسهيلات في هاد لي لورغانيزاسيون ريجيونال بحال هكايا لا لينا هي ديك لورغانيزاسيون اللي كاينة ما بين ولا الاتفاق ديال التبادل الحر اللي كاين ما بين المكسيك الولايات المتحدة الأمريكية وسميتو كندا عاوتاني كاين لو ميركوسور اللي كاين هذا في أمريكا الجنوبية يعني ديال الدول ديال أمريكا الجنوبية فيما بينها وكاينين بزاف ديال لي زورغانيزاسيون ريجيونال آخرين qui ont supprimé les droits de douane entre les pays membres facilitant le commerce يعني كيسهلوا الكوميرس كتر حيتاش كيحيدوا ديك لي droits de douane وكيديروا بزاف ديال التسهيلات داخل ديك المجال يعني اللي كتكون فيه ديك لورغانيزاسيون ريجيونال بحال مثلا الاتحاد الأوروبي كما قلنا داخل فيه كلشي يتسهل يعني لي بيرسون يتنقلوا بحرية المارشانديز لانفورماسيون خلاص يعني كلشي il y a aussi les firmes transnationales يعني les firmes transnationales هما ديك الشركات اللي كتلقى عندها أكثر من ناسيوناليتي كتلقاها اون فيرم مثلا كاينة في بزاف ديال الدول أترافيغ لو موند بحال كوكاكولا مثلا كتلقاها كاينة السوسيتي مير عندها في واحد الدولة وعندها الفروع في بزاف ديال الدول هادو مثلا هما كيساهمو في لا موندياليزاسيون بزاف لي زانديفيدو حتى هما من بعد كنجبرو هنايا عندنا لي زيفي كونتيستي دو لا موندياليزاسيون يعني الآثار ديال لا موندياليزاسيون économiquement يعني المجال الاقتصادي عندنا la distribution des revenus entre les pays développés et les pays en développement au profit des pays du Nord يعني هنا la redistribution des emplois يعني تقسيم العمل بين les pays développés و les pays en développement au profit des pays du Nord يعني دايما les pays du Nord هما المستفيدين من ديك تقسيم العمل حيتاش لي بيي دو كياخدو ديك لو طرافاي اللي ما كيحتاجش يعني واحد اليد العامله اللي هي كومبيتون وكيكون واحد الطرافاي دو كونسيبسيون يعني دو طرافاي ديال اللي فيه لا ريفليكسيون كثر يعني واحد الطرافاي اللي ديفلوبي اما ديك لو طرافاي داكشي اللي كيحتاج لا مان دوف وداكشي اللي كيحتاج خدمه باليد هذا كامل كيعطيوه كيديروا لا ديلوكاليزاسيون ديال لاكتيفيتي اولا كيديروا ديك لي سوتريتونس يعني مع شركات اللي كاينه في دول الجنوب باش مثلا كيصايبوا لهم واحد البرودوي ولا كيصايبوا لهم واحد البرودوي واحتمال ينقص بزاف حيتاش عارفين بان لا ماندوف في لي بيي دو سود كاينه بزاف متوفره ابوندون وهاد الثمن ديالو يعني رخيص المهم دايما au profit des pays du Nord les pays du Nord هما المستفيدين social les effets sociaux عندنا créer de nouvelles inégalités sociales entre les riches et les pauvres dans les pays développés et les pays en développement هنايا هاد les inégalités sociales يعني في أي société سواء كتلقاها من les pays développés ولا من les pays en développement كتلقى داخل في السوسيتي كاين عندنا les inégalités sociales يعني كاين les riches و les pauvres دايما أصلا الليبرالية هي اللي كريات هاد الفرق هذا في لي نيفو هذه هي اللي كريات هاد الطبقية داخل لا سوسيتي culturel les effets culturels l'uniformisation des cultures perte d'identité des populations locales l'uniformisation des cultures كتعني بأن أترافيغ لو موند كتولي عندنا كولتور وحدة كولتور أوكسيدونتال موحدة يعني الثقافة الغربية هي اللي تسود يعني الثقافة الغربية هي اللي كتلقاها في أي دولة مشيتي ليها تلقى واحد البصمة ديال ديك الثقافة الغربية يعني الثقافة ديال الدولة اللي قوية هي اللي تسود في العالم كامل وطبعا كتكون هي الثقافة الأمريكية تلقاها حاضرة في أي دولة مشيتي ليها ce qui engendrait la perte d'identité des populations locales يعني هادشي هدايا كيسبب الناس la perte d'identité des populations locales يعني ديك الناس اللي عايشين يعني نقدروا نقولوا ديك
الثقافات المحلية كتندثر معاها يعني كتغلب عليهم ديك الثقافة الغربية، صافي ديك الثقافات هادوك كيبقاو يتنساو شوية بشوية. آخر حاجة عندنا لي زيفي environnemental، عندنا لا pollution لا dégradation de l'environnement، هادي حاجة باينة. يعني كل ما تزادت هاد هاد الفينومين ديال لا موندياليزاسيون، كل ما لا pollution كتكثر، يعني لا برودكسيون كتزاد، لاندستري كتديفلوب أكثر، ألوغ راه باينة البوليسيون غتكثر ولا ديغراداسيون دو لونفيرونمون، راه حنا كنشوفو يعني لي زيفي ديالها ترافيغ لو موند، الاحتباس الحراري، بزاف ديال الأشكال ديال التلوث اللي ولينا كنشوفو. لي كونسيكونس دو لا موندياليزاسيون، النتائج ديال لا موندياليزاسيون، لوفرتور أو موند، يعني الدول كاملة انفتحت على العالم، انفتحت على بعضياتها، مبقاش كاين واحد الحواجز اللي هي كبيرة. هاد لا موندياليزاسيون كتلعب دور كبير في انفتاح الدول على بعضها البعض، يعني كل دولة كتحل تقريبا ديك لي فرونتيير غير كتبقى، يعني فرونتيير كتبقى غير حدود سياسية وصافي، يعني ولات اون ليبراليزاسيون اللي تري ديفلوبي. اكرواسمون دي ريشيس، يعني لي ريشيس زادو بزاف، والمشكلة هو أنهم distribués de façon déséquilibrée، ce qui engendre des fractures sociales. كاينة كتلقى ان بيي اون كروسونس، ولكن فيه طبقية، فيه لي بيي، فيه ديك النخبة ديال لي ريش اللي هما شادين لا بليبار دي ريشيس، وطبعا الفقراء اللي هما كيكونوا الشريحة الكبيرة من المجتمع. آخر حاجة هي لو renforcement des cultures fortes، يعني هادي قبيلة قلناها لي culture forte، الدولة اللي كتلقاها قوية هي اللي لا culture ديالك تسود، يعني لا culture ديالك تجبرها، هي اللي فين ما مشيتي في أي دولة في العالم غتلقى لا culture ديالها حاضرة. طبعا الدول اللي كبار اللي باينين كتلقى لي برودوي ديالهم كاينين فين ما مشيتي، كتلقى الحضارة ديالهم معروفة فين ما مشيتي، كتلقى الثقافة ديالهم معروفة فين ما مشيتي، هادشي اللي كاين. هادو هما لي كونسيكونس يعني ديال لا موندياليزاسيون. آخر حاجة غنشوفوها هما لي زافونتاج اي لي انكونفينيون. لي زافونتاج ديال لا موندياليزاسيون هما la première des choses, c'est que la mondialisation favorise les échanges culturels entre les différents pays. يعني كتشجع la mondialisation كتشجع تبادل الثقافات بين الدول. diffuser les techniques de production، يعني الديفلوبمون ديال لي تكنيك دو برودكسيون والانتشار ديالها في الدول كاملين، يعني لا برودكسيون كتطور وكتديفلوبا بواحد لا مانيير اللي هي يعني سريعة. ديفلوبمون دي مويان دو ترونسبور هذا قلناها قبل، وطبعا راه هي من بين الأسباب ومن بين الحاجات اللي ساهموا بزاف في هاد لا موندياليزاسيون لو ديفلوبمون دي مويان دو ترونسبور. من بعد عندنا لي زانكونفينيون سور لو نيفو ايكونوميك اي سوسيال. عندنا كو لا موندياليزاسيون engendre des exclusions et des inégalités، اللي قلناها قبل لي inégalités ما بين الكلاس سوسيال. La délocalisation crée du chômage dans les pays développés et la surexploitation des travailleurs dans les pays où a été délocalisée la production. يعني ديك لا délocalisation يعني الشركة اللي كتهز المقر ديالها كامل وكتهز الطرافاي ديالها كامل، الخدمة ديالها كاملة كتهزها من واحد البيي ديفلوبي وكتمشي لواحد البيي اون ديفلوبمون، يعني واحد الدولة نامية. هادشي هذا كيتسمى لا ديلوكاليزاسيون، يعني أنك كتخوي من هاديك الدولة اللي ديفلوبي حيت بقاو كيجيوها مثلا كاينة لا فيسكاليتي غالية، يعني تخلص ضرائب بزاف، ولا ماندوفر حتى هي غالية، ألوغ كتقرر أنها ديلوكاليزي لاكتيفيتي ديالها، يعني تحيد من هاديك الدولة وتمشي لدولة أخرى اللي هي دولة نامية اللي كيكون فيها كلشي رخيص. طبعا في الدولة ديالها اللي مشات منها هذيك غتكري فيها لو شوماج، والدولة اللي غتمشي ليها عاوتاني هذيك غتكري فيها لا بوليسيون، غتكري فيها لا سور عاوتاني غتسبب في لا سور اكسبلوطاسيون دي طرافايور، يعني استغلال اليد العاملة إلى آخره. أما لي زانكونفينيون au niveau environnemental عندنا لا سور اكسبلوطاسيون دي ريسورس ناتوريل، يعني
الإفراط في استعمال الموارد الطبيعية، حتى الموارد البشرية، الموارد الطبيعية مش الموارد البشرية بجوج دوماج à l'environnement et les écosystèmes يعني la pollution وداكشي pollution à cause de la consommation d'énergie يعني الاستعمال المفرط ديال الإنرجي كيأدي لا pollution وبالنسبة لهادشي كامل بسبب الديفلوبمون ديال الاندستري suite à l'évolution industrielle. المهم هادشي هو ليسونسيال بالنسبة لهاد الدرس ديال لا موندياليزاسيون. كنتمنى أنكم تكونوا فهمتو. إذا ما كنتوش يعني مفهمتوش شي تفصيلة من الدرس ولا شي حاجة ممكن أنكم تطرحوا الأسئلة ديالكم في صندوق الوصف، خليهم لي في صندوق الوصف أو المهم لي كومونتير ديالكم اللي بغيتو. وشكرا بزاف على المتابعة.